بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب النور العظيم ورب الكرسي الرفيع ورب البحر المسجور ومنزل التوراة والإنجيل والزبور ورب الذل والحرور ومنزل القرآن العظيم ورب الملائكة المقربين والأنبياء المرسلين. اللهم إني أسألك بوجهك الكريم وبنور وجهك المنير وملكك القديم يا حي يا قيوم أسألك باسمك الذي أشرقت به السماوات والأرض وباسمك الذي يصلح به الأولون والآخرون يا حيا قبل كل حي ويا حيا بعد كل حي ويا حيا حين لا حي يا محيي الموتى ومميت الأحياء يا حي لا إله إلا أنت. اللهم بلغ مولانا الإمام الهادي المهدي القائم بأمرك صلوات الله عليه وعلى آبائه الطاهرين عن جميع المؤمنين والمؤمنات في مشارق الأرض ومغاربها سهلها وجبلها وبرها وبحرها وعني وعن والدي من الصلوات زنة عرش الله ومداد كلماته وما أحصاه علمه وأحاط به كتابه. اللهم إني أجدد له في سبيحة يومي هذا وما عشت من أيامي عهدا وأقدام وبيعة له في عنقي لا أقول عنها ولا أزول أبدا. اللهم اجعلني من أنصاره وأعوانه والذابين عنه والمصارعين إليه في قضاء هوائجه والممتثلين لأوامره والمحامين عنه والسابقين إلى إرادته
والمستشهدين بين يديك. اللهم إن خال بيني وبينه الموت الذي جعلته على عبادك ختما مقضيا فأخرجني من قبري مؤتزرا كفني شاهرا سيفي مجردا بناتي ملبيا دعوة الداعي في الحاضر والبادي. اللهم أرنا السلعة الرشيدة والغرة الخميدة واكحل ناظري بنظرة مني إليه وعجل فرجا وسهل مخرجا وأوسع منهجا واسلك بي مهجته وانفذ أمره واشدد أزره وعمر اللهم به بلادك وأحي به عبادك فإنك قلت وقولك الحق ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس فأظهر اللهم لنا وليك وابن بنت نبيك المسمى باسم رسولك حتى لا يظفر بشيء من الباطل إلا مزقا ويحق الحق ويحققا واجعله اللهم مفزعا لمظلوم عبادك وناصرا لمن لا يجد له ناصرا غيرك ومجددا لما عطل من أحكام كتابك ومشيدا لما ورد من أعلام دينك وسنن نبيك صلى الله عليه وآله واجعله اللهم ممن حسنته من بعث المؤتدين. اللهم وسر نبيك محمدا صلى الله عليه وآله برؤيته ومن تبعه على دعوته وارحم استكانتنا بعده. اللهم اكشف هذه الغمة عن هذه الأمة بحضوره وعجل لنا ظهوره إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا برحمتك يا أرحم الراحمين. الأجل الأجل يا مولاي يا صاحب الزمان. الأجل الأجل يا مولاي يا صاحب الزمان. الأجل الأجل يا مولاي
یا صاحب الزمان